Hi حبايبي الحلوين، فيديو اليوم كتير لذيذ وسهل. وصفة اليوم هي الشوكو برنس، وصفة سهلة طيبة، جربوها رح تحبوها وما بتحتاج لفرن. واكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، تابعوا الفيديو للآخر لتعرفوا المكونات وطريقة التحضير. ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا الجرس كرمال يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. يلا نبلش. نحتاج لوصفتنا 400 غرام من البسكويت السادة، منكسر البسكويت بصحن، بمقلاي منضيف نصف كوب سكر، نص كوب من الكاكاو البودرة، كوب حليب، منحرك قبل ما نحطن على نار، بعدها منحطن على نار هادية مع التحريك المستمر. منضيف عليهم ملعقة زبدة، مع التحريك المستمر حتى تذوب الزبدة. منضيف شوكولا سادة، هيدي فيكن تستغنوا عنها إذا بتحبوا وفيكن تحطوها، هيدا شيء اختياري. مع التحريك حتى الغليان، بس يغلوا نطفي تحتهم ونحطهم على جنب حتى يبردوا. بعد ما برد الشوكولا نحط المزيج فوق البسكويت ونخلطهم مع بعض حتى يختلطوا كتير منيح ويجي الشوكولا على كل البسكويت. على ورقة زبدة على جنب أو أي كيس نايلون متوفر عندكم، مننزل المزيج، بنحطه بشكل متساوي، منلفه بشكل ال roll. منحطه بالفريزر لتاني يوم أو لمدة 4 ساعات. بعد 4 ساعات نشيل ورقة الزبدة عنه، منقطع بشكل متساوي. المفروض يكون أجمد من هيك، بس أنا بسبب سوء الكهرباء عندي ما جمد كتير. شوفوا القوام واعطوني رأيكم. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم. اكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like، وإن شاء الله بنلتقي بفيديو جديد بإذن الله. Bye bye.